كوكو البنات، كوكو الدراري، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بصحه مزيانه وعائلاتكم حتى هما بصحه مزيانه. انا وئام وانتم راكم كتشوفوني في لاشين جيرل ويز جيرل. بون، انا اليوم جيت باش نهضر لكم على واحد الموضوع اللي هو مهم بزاف وكبير بزاف وبزاف بزاف بزاف الناس كيعانيو منه، اللي هو الثقه في النفس وقله الثقه في النفس. دونك فاش كنفتحوا يوتيوب ولا جوجل كنقلبوا على الثقه في النفس كنلقاو بلان دو فيديو، بلان دارتيكل، بلان دو تروك كيهضروا على لا كونفيونس ان سوا. كيقول لك خصك تتبع هاد المجموعه د الخطوات باش تثق في راسك، خصك دير هادي وهادي وهادي باش تولي تثق في راسك. ما انا بالنسبه ليا الموضوع ما كيدوش هكا، حتى انا كنت دزت من هاد المرحله، كنت ما كنثقش في راسي، كنت كنخاف حتى نهضر مع الناس، كنت كنخاف نهضر مع ناس جداد، كنت كنخاف ناخذ لا بارول في القسم، كنت كنخاف نهضر مع نكمل في اون كونفرساسيون مع شي شخص، كنت كنخاف نناقش ان سوجي مع شي شخص. مي درت واحد التحدي مع راسي، قلت وئام هنا وقفي، ما خصكش تبقاي هكا، انت الشخصيه ديالك ماشي هكا، انت الشخصيه ديالك ماشي ما كتثقش في راسها، انت الشخصيه ديالك كتثقي في راسك وعارفه لي كومبيتونس ديالك اي اوسي عارفه لي بروبليم اللي عندك. يعني خصك تعرف انت شنو القدرات ديالك، وخصك تعرف شنو المشاكل اللي عندك. جلست واحد النهار مع راسي قلت صافي، هنا غندير لافان ديال هاد عدم الثقه في النفس اللي عندي. جلست وقلت انا شنو المشكل عندي. المشكل عندي ما كنقدرش ناخذ لا بارول في القسم، انا ما كنقدرش نناقش واحد الموضوع، انا ما كنقدرش نكمل اون كونفرساسيون مع شي شخص، يعني ما كنقدرش نكمل الحديث مع شي شخص، ما كنقدرش نناقش واحد الموضوع مع شي شخص. جلست منين شفت هاد المشاكل كاملين اللي عندي قلت غنلقى لهم الحل. يعني اول حاجه خصك ملي كتكون عندك واحد المشكل، اول حاجه خصك دير هي تلقى له الحلول. قلت كناناليزي انا علاش اصلا عندي داك المشكل، حيت كنحشم، حيت هادي. جلست بقيت كل نهار كنقول من داك واحد من داك المشكل نحلو ولو جزء صغيور. يعني واخا نزعم غير واحد المره، واخا لو ريزولطا ما يكونش 100% داكشي اللي كنتظر، مي غنجرب هاد النهار نهضر مع شي بروف، نجرب هاد النهار نهز يدي في القسم، نجرب هاد النهار نجلس مع شي شخص ونمشي نبقى نتناقش معاه في واحد الموضوع. داكشي فعلا بقيت غادا هكاك، كل مره كندير خطوه، كل مره كنشوف في ديك الورقه اللي راني كتبت فيها المشاكل اللي عندي، على زعما انا ما كنثقش في راسي، كنعاود نشوفها اشاك فوا، كنعاود نشوفها وكنضرب على المشكل فين ما كنسالي واحد المشكل، يعني كنحس براسي بلي راه فريمون صافي ما بقاش عندي، كنضرب عليه وكندوز لمشكل اخر باش نحلو. واهم حاجه باش قدرت نكتسب هذا الشيء هو قريت بزاف، قلبت بزاف على هذا الموضوع صراحه الله، وكنقول بلي راه انا عندي دوك لي كومبيتونس، شي حاجه ما كنعرفهاش صافي راه ما كنعرفهاش غنمشي نقلب عليها. باغ كونطخ داكشي اللي انا عارفاه وقريت عليه وبحثت فيه، علاش غنحشم ونهضر فيه؟ علاش ما غنقدرش انا عارفه الجواب في القسم، علاش ما نهزش يدي ونجاوب؟ علاش ما نقدرش نهضر مع شي شخص في شي موضوع؟ علاش ما نقدرش ناخذ لا بارول في شي ايفينمون؟ علاش ما نقدرش نناقش ولا نعطي رايي في واحد الحدث كاين؟ من داك النهار صافي قررت، قلت لكم انني صافي ما غنبقاش ندير نفس لي رياكسيون اللي كنت كندير من شحال هادي. صافي انا غنتصرف كشخص، ما نبقاش نقول انا راني كنثقش في راسي، انا راني كنثقش في راسي، نو، نتصرف كشخص كيثق في راسو. اهم حاجه عاونتني، تاني حاجه صراحه عاونتني واهم صراحه حاجه هي لي زاسوسياسيون، الجمعيات، الانخراط في الجمعيات. انا من الباك ديالي اختاريت انني نتوجه للعمل التطوعي، كنت كنشارك في دي زيفينمون، كنت كنشارك في احداث تطوعيه عندي في مدينتي. دونك هادشي عاوني بزاف، حيت في اي ايفينمون كنا كنتلاقاو باشخاص مختلفين من بزاف د المدن من كاع العالم، كتلاقى معاهم، خصك ضروري تهضر، خصك ضروري تحيد داك الحاجز اللي بينك وبينهم، تحيد داك الحاجز الحشمه. دونك هذه ثاني نصيحه اللي نقدر نعطيكم، هي انكم واجهوا هاد المشكل اللي عندكم بانكم تنخرطوا في جمعيات وتمشيو تتجهوا للعمل التطوعي، راه كيعاون فريمون بزاف، حيت تما فين كتقدروا تاكسبريمي وكتقدروا تهضروا وكتولي محطوطين في امر الواقع. خصكم بزاف عليكم تهضروا، خصكم بزاف عليكم تعبروا على الاراء ديالكم وتقترحوا اقتراحات جداد، الافكار، انشطه، اكسيتيرا.
دونك ثالث حاجه عاونتني انني نثق في راسي هي انني جلست وعرفت راسي، قلت راسي شنو انت باغا ويام، شنو باغا انت من هاد الحياه، شنو باغا تحققي. دونك لقيت ان بوت عندي في هاد الحياه، تخصيته وبقيت غادا فيه. كنقول بلي اذا ما ثقتش في راسي في واحد اللحظه، اذا ضيعت اون اوبورتونيتي، ضيعت اون شانس، ضيعت بوتيتر اون كونفرساسيون مع شي شخص، ضيعت انني نهضر مع شي بروف، ضيعت انني نسول، ضيعت انني نعطي رايي، شي لحظه تقدر تضيع لي كاع داكشي الجهود اللي كندير باش نوصل للهدف ديالي. دونك اهم حاجه في الحياه هي اننا خصنا نتخصصيو ان بوت ونمشيو عليه، ما نبقاوش غاديين هكذا الياتوارمون غير غاديين ما عارفينش راسنا فين غاديين. اهم حاجه هي انك تعرف راسك انت شنو باغي، شنو كيعجبك، فين باغي توصل، شكون هو داك الشخص. انت شخص اكس، شنو الشخص اكس اللي باغي توصل في 2030 مثلا، يعني في 2030 شكون انت، شكون بغيتي تكون، شكون الشخص اللي بغيتي توصل ليه. يعني فاش تبروجتي راسك، يعني كتسقط راسك الحالي على راسك المستقبلي، كتبقى غير كتحلم بداك الشخص زعما توصل ليه، كتحلم انك توصل داك اللحظه فين راك فيها غتكون داك الشخص. دونك داكشي كامل اللي كيدوز، يعني داك قله الثقه في النفس ما كتبقاش، داكشي كامل اللي كيدوز حداك اولا داك المشاكل اللي كتحس بهم كيوقعوا لك، كيبقاو يمشيو بوحديتهم، كيتحلوا بوحديتهم، حيت انت في الاصل ديالك وفي لو فون ديالك او فون دو توا راك كتمنى ومركز توصل غير لديك اللحظه، باش توصل غير لديك اللحظه اللي غتوصل لا ميور فيرسيون دو توا، يعني غتوصل انت الشخص احسن شخص فيك انت وفي الحياه. دونك رابع حاجه هي انك خصك تونطوري راسك، يعني تدور راسك بالناس كيفكروا بشكل ايجابي، الناس غيأثروا عليك ايجابيا، حيت واخا نتايا ما تحسش براسك راك كتانفلونسا، يعني راك كتاثر بالهضره ديال الناس من الداخل، وبلي راك ما مسوقش الهضره ديال الناس، من الداخل راك كتاثر، حيت سورتو الا كانوا كيفريكونطيو دوك الناس كيعاودوا نفس الهضره شاك جور شاك سيمين فين كتلاقاهم كتسمع نفس الهضره، راه كيأثروا عليك بلا في لانكونسيونس ديالك، وكتولي حتى انت يجيوك دوك الافكار السوداويه، وتبدا تفكر انت بشكل ماشي ايجابي، بشكل سلبي، وهادشي كله راه غيطيح لك بزاف الثقه في راسك. دونك افضل حاجه ديرها هي انك الشخص السالب في حياتك من دابا، من مور ما تسالي ما فيديو، قرر انك تحيدو من حياتك لي بيرسون توكسيك اللي كي اونطوريوك، اللي كي يجيو يهضروا معاك يقولوا لك شي حوايج خايبين اللي راهم ماشي اوبتيميست بور لو فيوتور، حيدهم من حياتك، حيت هما اللي غيزيدوا يطيحوا منك وغيزيدوا يفشلوك وغيزيدوا يهرسوا لك داك لو بوت اللي راك تخاسيتي، ولا داك لا فوا اللي راك تخاسيتي لداك لو بوت ديالك. انا بالنسبه لي هاد لي بيرسون بوزيتيف اللي كنت اونطوري بهم راسي هما مي بارون، خوتي، كانوا اشخاص، هما اشخاص ديما ايجابيين، ديما كيشجعوني، ديما يقولوا لي وي ام فوالا راك مزيانه، راك غادا في لا بون فوا، فونس، غير خدمي بلا ما توقفي، حنا معاك، حنا موراك. دونك نتوما شوفوا الاشخاص اللي راهم كي اونطوريكم، صحابكم، الا كان شي صاحبكم، شي صاحبتكم، شي شخص في حياتكم، شي واحد من لا فامي ديالكم كي ترانسفورمي لكم دي زوند نيجاتيف، حاولوا تحيدوه من حياتكم، راه غترتاحوا، فريمون غترتاحوا. انا بالنسبه لي كانوا بعض من صحابي حتى هما حتى هما كي ترانسميو ليا دي زوند بوزيتيف، ديما كندخلوا في دي كونفرساسيون اللي كتادي بيا باش انني نزيد نكثر نثق في راسي، باش انني ناخذ من عندهم دوك لي زوند بوزيتيف وياخذوا من عندي كذلك لي زوند بوزيتيف، حيت كما كيعرفوا هكذا حيت هكذا خصنا يكون عندنا واحد لا ترانسميسيون ميوتويل، انا نعطيك اون اوند بوزيتيف وانت تعطيني اون اوند بوزيتيف. الا ما كانش داك الشخص غيعطيك اون اوند بوزيتيف، ما تحتاجش انك تدخل معاه في نقاش، ما تحتاجش انك تايشونجي معاه في الهضره، لان فريمون ما ياثرش عليك اليوم، ما ياثرش عليك غدا، ما ياثرش عليك ابري دوما، مي اون فوا غتوقع في واحد لو بروبليم ما غتبقاش بديك ما غترياجيش بديك لا فاصون بوزيتيف ديالك، غيبقاو يهبطوا عليك دي زوند نيجاتيف اللي انت ما عارفش منين جبتيهم، الوغ كنت جبتيهم من داك اللحظه ملي كنتي كتايشونجي مع داك الشخص وكيعطيك دي زوند بوزيتيف، دي زوند نيجاتيف باردون، وكيهضر معاك هضره اللي اثرت فيك، واخا انت ديك اللحظه قلتي ما غنتسوقش، نو هذه هضره ماشي مزيانه، هذه هضره خاويه ما غنديهاش فيها، مي نو راه كتاثر عليك على لانكونسيونس ديالك. داكشي باش كنقول لكم هاد اللحظه هادي الا كانوا في حياتكم هاد الاشخاص هادو،
زولوهم من حياتكم، ما تبقاوش تسمعوا ليهم، واخا تبقى بيناتكم غير السلام، واخا ما تبقاوش تهضروا معاهم كاع، واخا يتقلقوا دبر راسهم. المهم نتوما خصكم الا بغيتو تولي عندكم ثقه في النفس ديالكم، خصكم تحيدوهم من حياتكم. دونك وصلت معكم لافان ديال هاد لا فيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا، وكنتمنى تكون عجبتكم ما فيديو. ما تنساوش تابوناو في ماشين وديروا لي لايك وتكتبوا لي في لي كومونتير لي بروبوزيسيون لي زيدي اللي بغيتوني نهضر عليهم prochainement. Merci, à bientôt.